شنو هاي؟ وين انت؟ بنص البحيرة وين انت؟ شوف بسم الله ما شاء الله، شوف قلبي انت، الفجير بسم الله ما شاء الله ب 6000 دينار بس اخوي قلبي انت، شوف الجمالية، اللهم صل على محمد وال محمد. هواي طبعا الفضل رب العالمين، اليوم توفر عندي هذا الفجير 300 قطعه ان شاء الله، القطعة بيش؟ ب 6000 دينار، ببلاش مو ببلاش ابو فاطمة؟ والله ببلاش عمي والله تدللون، شوف قلبي انت، اعداد خير من رب العالمين. طبعا هاي ما بيها توصيل، اللي يريد الله يرضى عليكم، اللي يريد ان شاء الله خلي يجري المشتل واني خادم له. شوف الجمال يا قلبي انت، شوف اللهم صل على محمد وال محمد. راح انشر الفيديو ان شاء الله، واللي يريد يجي حياة الله وتدللون منكم خاطركم الا طيب. 300 قطعه عندي ان شاء الله باحجام حلوة، تعال يا قلبي انت اختار اللي يعجبك وما يكون خاطرك الا طيب. الموقع مالتنا بغداد، حي الجهاد، قرب العامريه مقابل مدخل حي الحسين، مشتل الكوخ. تعالوا ان شاء الله وما يكون خاطركم الا طيب. وشوف قلبي يا ابو فاطمة، الاعداد خير من الله. شوف قلبي انت، شوف بسم الله ما شاء الله، شوف قلبي سبحانك يا رب، شوف الجمالية يابا. ما مقصر وياكم، ما مقصر، تدللون وما يكون خاطركم الا طيب.